شافت إلى جنبه طشتا مغطى بمنديل، لكن رشحت دماء من أحشاء الحسن على ذلك المنديل، فأحس قلب زينب بالمصاب، صاحت وأخاه وحسنا شلي مغطى بهالطشت، ما تقول يا حسين، قالها يا حراء جبدة المسموم شطر، حطشت مملي من خليصج كله دموع، زادت احوال يا حزينة من هالسموم، وظلتي يا خي هالعضيد مفارق اليوم، جنة يا زينب على خيج حايم البيت، يلا صوتك وياي، جنة يا زينب على خيج حايم البيت، خرت على اخوها وهي من هالدمع يجري، صاحت عجل هاليوم بتفارق يا بدري، قالها يا زينب على مصابي عاد صبري، شفت مصيبتنا وباقي مصيبة احسن، شفت مصاب من الزهرة بعصرة الباب، وشفتي يا زينب طبرة ابويا بطاحت المحراب، والحيل كبدي بالطشت يا بلت الاطياب، واللي انكتب باللوح يا اختي شوفه العين،